السلام عليكم خوتي خواتاتي المهمات، الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا نبداو الفيديو بالصلاه على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نشارك معكم واحد الوصفه ديال البرد او السعال اللي استعملتها انا. صراحه رائعه رائعه بزاف بزاف، وهي سهله. غير تبعوا معايا الطريقه ديال التحضير ديالها وطريقه الاستعمال لانه مهمين. كاول حاجه خديت هنا واحد المقيله، فكما قلت لكم هي الوصفه بسيطه ولكن الطريقه ديالها هي اللي مهمه، طريقه الاستعمال وطريقه الاكل ديالها وكل شيء هما اللي مهمين. فانا كانت فيا الكحه، خديت اونتيبيوتيك، خديت سيرو وما قدا ليا الصراحه والو. وهاد الوصفه هذه صراحه فعاله فعاله، غير جربوها. ولكن بهذه الطريقه هذه اللي غنوريكم وهاد النصائح اللي غنعطيكم. بسم الله. كاول حاجه خديت واحد الحبه ديال الثومه اللي كبيره. فهاد المقادير اللي غنعطيكم يعني غياكلوا شخص واحد. خديت حبه ديال الثومه اللي كتكون كبيره، الا كانت صغيره فخذوا جوج وحكوها في الحكاكه اللي عيونها رقاق. صافي بعد ما حكينا ديك الثومه فكما قلت لكم وصفه سهله سهله ولكن فعاله. خديت هنا زيت الزيتون او الزيت البلديه، وضعت تقريبا معلقه كبيره عامره وغادي نوضعها فوق النار. يعني هنا شعلت البوطه وعلى نار اللي هي مهيله غادي نشحروا ديك الثومه في ديك زويته. فتبعوا الطريقه، راه الوصفه سهله ولكن طريقه التحضير ديالها وطريقه الاستعمال ديالها راها مهمه مهمه جدا. يعني باش يعني هكا تنجح معكم الوصفه. كنخليوها غير واحد شويه على نار اللي هي مهيله كيف لاحظتوا معايا. صافي حتى كتبدا ديك الثومه هانتوما تبقى تبقبق بحال هكا او طبخ لينا. كنضيف لها شويه ديال سكينجبير، عفوا شويه ديال الخرقوم عرق، غير راس معلقه صغيره ما كاملش ديال الخرقوم عرق، غير شويه. وراس معلقه صغيره ديال كيف لاحظتوا معايا ديال سكينجبير او الزنجبيل. فغير شويه كيف لاحظتوا معايا وكنخلط على هاد الطريقه ونخليهم غير ما كملاش دقيقه. ولكن غادي تشوفوا الوصفه وغتخرجوا من فيديو، ولكن طريقه الاستعمال ديالها راها مهمه مهمه بزاف بزاف. خلينا كيف لاحظتوا واحد شويه. من بعد غادي نجيب واحد الحبه ديال الفرماج كيف لاحظتوا. فالفرماج الدور ديالو هو انه كيجمع لينا هذيك الثومه مع ديك مع سكينجبير. هانتوما غتلاحظوا معايا الا بغيتوا تعوضوا الفرماج تعوضوه هكا واحد البيضه بلديه، فممكن انكم ديروا نفس الطريقه وتعوضوها بهكا بيضه بلديه. فانا الصراحه دائما كنديرها غير بالفرماج لانه ما كناكلش البيض، كناكلش البيض هكا مقلي، فكنديرها دائما بالفرماج وكنلقى نتيجه اللي هي روعه روعه روعه. فكنجمع دوك الحبات ديال الثومه كيف لاحظتوا بديك الفرماجه، وفي نفس الوقت كنمعسها بحال هكا باش يدخل فيها ديك الثومه مع زيت البلديه او زيت الزيتون مع سكينجبير ومع الخرقوم اللي ضفناه. صافي من بعد مباشره ملي كيتجمع لينا داك الثومه ما كتبقاش كنحيدوها. الطريقه ديالها
اللي باش نستعملوها حتى كنأكد دخلوا الفراش صافي تكونوا بغيتو تنعسوا تماما. كنديها انا حدايا بهاد الطريقه هادي، حتى كندخل الفراش كنحط المقيله حدايا، كناخد هكايا. المهم كناخد الكميه اللي غناكل كناكلها كامله، يعني كنقسم على 2 ولا على 3 وكناكلها تحت الفراش وانتم يعني مغطيين. فماشي تاكلوها وتمشيو انكم تبقاو تدوروا ولا تاكلوها وتبقاو كتفرجوا، لا. فانا هنايا دقت حداكم، راني كنصور معكم ودقت حداكم، ولكن غنديها للفراش يعني في البلاصه بلاصتي فين كنعس. هنا غير دقت معكم باش تاكدوا راني كناكلها. المهم سواء درتو الفرماج كما درت، سواء درتو البيض، فحتى تمشيو للفراش ديالكم عاد تناولوها. بالنسبه تكونوا شاربين الماء قبل، يعني ما تشربوش موراها الماء باش بغيتو تنفعكم. هاد الزويته اللي بقات بعد ما كناكل داك الفرماج كنهز شويه، كنوريكم كنهز شويه من هاد الزويته هادي وكنبدا ندهن صدري بها، يعني صدرنا هكا كتبقى داك السكينجبير ها هو لتحت، كندهنو صدرنا بداك الزويته وكتكون دافيه، يعني باقا دافيه كندهنوا بها صدرنا. وضروري اننا نغطيوه. فاش كندهن صدري بهاد الزويته هادي، فاش كندير هاد الوصفه كندير واحد الفولار هكايا وكنديرو هكا على صدري وكنخشيها يعني لداخل تحت الحوايج. فهمتوا اخوتي؟ كنبغي نشرح لكم ما امكن باش تفهموا الوصفه، لان هاد الوصفه هادي ما خاصكمش يضربكم البرد عليها او دهنوا صدركم وتخرجوا. لا، دهنوا صدركم حتى تاكلوه، يعني الفرماج مع ديك الثومه، عاد دهنوا صدركم بهاد الزويته اللي بقات وانتوما في الفراش وتغطاو، يعني ما تمشيوش تبقاو تدوروا. فوصفه رائعه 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 بزاف وفعاله. غير جربوها وردوا عليا في التعاليق وقولوا لي شكون اللي فايت زعما كيديرها، شكون اللي ما كيديرهاش. فوصفه رائعه وفعاله، فنتمنى غير تجربوها وتردوا عليا في التعاليق. وما تنساونيش من اللايك ديالكم فضلا وليس امرا. وشكرا لكم جزيل الشكر على الانضمام للقناه. واللي بغيتو مره بقى نعطيكم وصفات بحال هكا اللي هي مجربه اللي كندير انا. الصراحه ما كنحطش لكم شي وصفه ما كنديرهاش او ما مجرباهاش، بحال وصفات الشعر، بحال وصفات هكا الطبيعيه. الا بغيتو بحال هكا وصفات للسعال ولا اي حاجه فغير كتبوها لي في التعاليق وغادي نشاركها معكم ان شاء الله. وبغيت نشوفكم في هذا الفيديو هذا يعني في لي لايك ديالكم. وخليتكم على خير الى وصفه قادمه ان شاء الله.